خبز الموز القطني هو الوصفة اللي غادي نوجد معكم اليوم بطريقة سهلة وبسيطة وبمكونات كاينة في كل دار. غادي تحصلوا على خبز لذيذ بزاف صالح للفطور والغداء، كيعجب الكبير والصغير. نخليكم مع الوصفة. اول حاجة كنبداو بها هي كنختاروا النوع ديال الموز اللي فيه سكر اكثر، اي الموز اللي طايب. كناخذوا الموزه وكنمعسوها، كناخذوا 70 مليلتر ديال الحليب او نص كاس ديال العنبه، كنزيدوا عليه بيضه، 20 غرام السكر او 2 معالق كبار، ومعلقه صغيره ديال الخميره. كنخليو هادشي كامل على جنب باش كتاكتيفا او كتفاعل الخميره ديالنا. من بعد كناخذوا 370 غرام ديال الدقيق او ما يعادل 3 الكيسان ونص قياس كاس العنبه، كنزيدوا عليهم نص معلقه ديال الملحه، كنضيفوا عليهم بنانه اللي محسناها من قبل والخليط ديال الخميره. دابا ما علينا الا نخلطوا هادشي كامل حتى نحصلوا على عجينه. من بعد كنزيدوا 40 غرام ديال الزبده. من الاحسن تكون هاد الزبده مخرجه من قبل من الثلاجه باش تساعدنا في الخدمه ديالها. كنحاولوا ندمجوها مع العجينه حتى نحصلوا على عجينه متجانسه. من بعد نقدروا نزيدوا ندلكوها شويه، غادي نغطيوها دابا باش تخمر ونخليوها لمده ساعه. غنخرجوا من العجينه ديالنا الهواء اللي تكون فيها بسبب التخمر، ونقسموها لجزء اجزاء متساويه. غنشكلوهم على شكل كرات، ونعاودوا نغطيوهم ونخليهم يرتاحوا واحد 5 دقائق باش يساعدونا في الخدمه. من بعد في هاد الاثناء غادي نجيبوا المول ديالنا او المولات ديالنا اللي غادي ندوزو عليهم شويه الزبده، او ممكن نستعملوا ورق الطبخ. دابا غادي نطلق الكرات ديالي مع مراعاه ان العرض ديال العجينه ما يفوتش المولات اللي وريتكم قبيلات. من بعد غادي نبرول العجينه او نروليها ونضغط على الاطراف كل مره. ودابا غادي نقطعها الاجزاء، كل ما قطعت جزء كنعاود نجمع الجناب. بقى عليا غير نديرها في المولات ديالي ونغطيها باش تخمر المره الثانيه لمده ساعه. في هذه الاثناء حاولوا تشعلوا ملي توصل 50 دقيقه مثلا في التخمر، حاولوا تشعلوا الفران ديالكم باش يسخن على 180 درجه. هذا الشيء غيخلي الوقت ديال الطبخ ديالكم يكون مضبوط. قبل ما ندخلوها للفران مباشره ندهنوها بشويه الحليب. دابا الفران ديالنا سخون على 180 درجه. من بعد ساعه ديال التخمر غندخلوها من 17 ل 20 دقيقه. ملي غتخرج وتكون مازال سخونه غندوزو عليها بواحد طريف الزبده، هذا اللي كيعطيها واحد اللون رائع. هذا هو الشكل النهائي. المذاق كيجي رائع جدا، كيجي منسم بالبنان، بالاضافه ان الخبز كيكون زوين بزاف، حسن للبريوش، كما ان الريحه والمنظر كيشهيو. اما لا تيكستور ديال الخبز من داخل فهي ناعمه وطريه بزاف وكتذوب في الفم. كنتمنى يكون هذا الفيديو عجبكم وهذه الوصفه عجباتكم. كنأكد لكم انها زوينه بزاف. الا جربتوها عاودوا رجعوا عندي وقولوا لي كي جاتكم، وراها ناجحه 100% وسهله بزاف. ما عليكم الا تطبقوا التعليمات اللي في الفيديو وغادي تنجح لكم. غير ذلك المعلومات كامله والمقادير موجوده في صندوق الوصف، ممكن تشوفوها وتطلعوا عليها.
شكرا على المشاهدة، ونشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.